السلام عليكم خوتي الطلبه. في هذا الفيديو هذا غنحاول نصحح ليكزارسيس نيميرو 7 ديال لا كومبيسيون دو بنزين ليكيد. في هذا ليكزارسيس غنشوفوا لو بروميير برينسيپ لابليكاسيون دو بروميير برينسيپ دو لا thermodynamique. غنشوفوا le tableau d'avancement, نحسبوا l'avancement de la réaction. نشوفوا les deux équations de combustion sont identiques mais la différence c'est de le coefficient stöchiométrique. نشوفوا واش داك l'avancement se varie ou non، يعني كيبقى le même كيبقى عندنا le même avancement واخا كيتبدلوا لنا هاد لي كوفيسيون هذا. غنحسبوا غنستعملوا ولا غنطبقوا لا لوا دو هيس باش نحسبوا la variation d'enthalpie de formation ou bien la variation d'enthalpie de réaction. دونك خاصكم تكونوا مراجعين بيان سور لو كور ديالكم، وإلا كنتم ما فاهمين شي حاجه كتبوها لي في التعليق. Donc, à la barakatillah, l'exercice numéro 7, la combustion à 25 degrés C dans une bombe calorimétrique de volume constante d'un échantillon de 0,67 g de benzène liquide dans un excès d'oxygène dégage une quantité d'énergie totale d'énergie égale à 28,04 kJ. Donc, l'équation de la réaction. C'est entre parenthèses. أنا في هاد لي فيديو هادو كنحاول أنني نبسط ونشوف يعني لو بروبليم ديال اللي كيكون عند الطلبه. يعني انا عارفه هاد لي زيكزارسيس ولا هاد لي تيدي راهم عندكم تصحيح ديالهم وكتدخلوا لي تيدي ديالكم وكتصحوهم، ما المشكل اللي كيوقع يعني انا راني كنت طالبه بحالكم كنعرف المشكل فين كاين. ماشي ديك الساعه دابا عاد عرفت المشكل فين كاين. انا كيكون عندنا المشكل ديال كاين دي بروف اللي كيشرحوا لنا حاجه بحاجه وكنفهموا، كاين دي بروف اللي هو فاهم وكيبقى يصحح وحنا ما كنفهموش هذيك منين جابها. دونك وفي هاد كنصحكم في لا ترموشيمي وفي لاتوميسيك تردوا البال وتردوا البال في لي زونيتي. يعني هادو دو موديل اللي هما ساهلين وكيحسوا براسهم الطلبه كيفهموهم، كيحسوا الطلبه انهم كيمشيو يدوزو الامتحان وكيجاوبوا على كل شيء حيت كيكونوا ضابطين العلاقات، مي البروبليم ما كيكونوش ضابطين لي زونيتي. هادشي دابا نطرق ليه في شي فيديو نصحح ان نشوف فيه كاع لي زونيتي اللي كيتلفوا لينا. وفي هذا الفيديو بالاخص غنشوفوا واحد لا ديفيرونس انطر مثلا لينيرجي لا فارياسيون دونتالبي مولار، بعض المرات يعطيونا لا فارياسيون دونتالبي ماسيك، بعض المرات يعطيونا لا فارياسيون دونتالبي ويحبسوا. مي حنا فين غنمشيو لي زونيتي، غنبقاو نخدموا على لي زونيتي. حنا كنعرفوا بان الا جمعنا اكس مع اكس يعطينا 2 اكس، ولا جمعنا اكس مع اكغيك ما يمكنناش نجمعوهم. بحال هكاك لي زونيتي، واحد عنده المتر بار سكوند مثلا وواحد عنده المتر، ما يمكنناش نجمعوا هاد لي دو كونتيتي ديال المتر مع المتر بار سكوند، سي امبوسيبل. المتر بار سكوند عندك الفيتاس غتجمعها مع لا ديستانس، هادي ما كايناش بحال اللي كتجمعي اكس مع اكغيك. المهم هذا واحد الحاجه بسيطه لانني شفت بزاف ديال الطلبه كيغلطوا، ماشي حتى الطلبه، راه كاين واحد البروف غلط وجمع كيلو جول باغ مول جمعها مع الكيلو جول، هادي سي امبوسيبل. هي هادي انرجي وهادي انرجي كتسمى مي وحده انرجي وحده كتسمى انرجي مولار، يعني هذيك انرجي دو لا رياكسيون والثانيه انرجي باغ مول، وجمع الانرجي باغ مول مع واحد الانرجي اللي هي ديال الرياكسيون. ما عارفينش حنا شحال من مول كاين في لا رياكسيون، وجمع الانرجي دو لا رياكسيون كامله وحده اللي جمعها مع الانرجي مولا و سي امبوسيبل. واخا ممكن تكون كاع الريزولطه صحيحه، مي وحده فيها كيلو جول وحده فيها كيلو جول باغ مول اللي ما يمكنناش نحسبوها نجمعوها غير الا قسمناها الاولى قسمناها على شي كونتيتي د مول اولا الاخرى نضربوها في لو كونتيتي د مول. ونتمنى انني نكون الطلبه اللي غيكونوا وقع لهم هذا البروبليم هذا غيفهموني. الطلبه اللي مازالين ما ضابطينش الترموشيمي وما عارفين شنو كاين فيه تقدر ما يفهمونيش، مي الطلبه اللي راهم معمعين في الترموشيمي كنظن غيفهموني.
معليناش. دونك l'exercice c'est شنو قالنا la combustion à 25 degrés c'est dans une bombe calorimétrique de volume constante d'un échantillon de 67 grammes, 0,67 grammes de benzène liquide dans un excès d'oxygène dégage une quantité d'énergie égale à 28,04 kJ. شوف غير من هادي شحال من دوني عطاونا. premièrement la combustion, deuxièmement عطاونا à 25 degrés c'est ما عرفتش نحتاجوها ولا ما نحتاجوهاش. Ok, dans une bombe calorimétrique de volume constant. عطاونا le volume constant. Ça veut dire quoi volume constant؟ يعني QV. و QV شحال كتساوي؟ QV هي دلتا H. لا QP هي دلتا H. QV هي دلتا U. احنا بدينا نتلفو حتى حنا. دونك à volume constant عندك QV هي l'énergie interne. مي كيكون عندك V constante. d'un échantillon de 67 grammes de benzène liquide dans un excès d'oxygène. حتى هادي غنحتاجوها في l'excès d'oxygène باش نحسبو l'avancement. Dégage une quantité d'énergie égale. هاد la réaction de la combustion il dégage une quantité dégage شي حاجة خلاها واحد الأستاذ الله يذكرو بخير. ديجاج كيخرج واحد الحاجه من الرياكسيون. كقلنا بحال اللي كتخرج شي حاجه من جيبك، ومن كتخرج شي حاجه من جيبك كتسمى شي حاجه نيجاتيف بالنسبه ليك. دونك موان 28 هو عطينا بحرا ايغال ا 28 ما هي في هذا موان 28.04 كيلو جول. دونك عطاونا فوليوم كونستانت خرجنا منو دلتا او دو لا رياكسيون. وهذا عطيها لنا بالجول بمعنى بالكيلو جول. عطينا ايغال 28.04 كيلو جول. ديجاج هاد لو مو ديجاج هي اللي عطاتنا لو سيني موان. هاد المره تيقولنا يا اما اكزوتيرميك يا اما اندوتيرميك، تا هاديك صردو فيها البال. دونك l'équation de la réaction est هنا البنزين liquide avec l'oxygène qui عطينا le dioxyde de carbone et le liquide l'eau liquide. Sachant que la réaction est totale. هادي واحد دوني واحده اخرى la réaction totale. Ça veut dire quoi une réaction totale؟ la réaction totale ملي كيكون عندنا واحد في الرياكتيف كيتختفى، هادي هي لا رياكسيون توتال. ملي كتختفى لنا واحد كتحبس لنا لا رياكسيون. calculer l'avancement lorsque la combustion est terminée et déduire le bilan molaire. عطاونا نحسبو l'avancement ليكسي فينال lorsque la combustion est terminée et déduire le bilan molaire. la réaction totale. la réaction totale قلنا بأن واحد في الرياكتيف غيتختفى سواء بنزين ليكيد سواء الأكسجين سواء لي دو. هذه لا رياكسيون توتال. اما واحد غيتختفى لينا واحد من هاد الجوج، حيت عندنا هنا دو رياكتيف، سواء غيتختفاو بجوج. مي باش نعرفو انا غيتختفى واحد فيهم غيتختفاو جوج من كيكون عندهم le même coefficient ou la même quantité de mol في la réaction. Mais هنا عطينا que benzène liquide dans un excès d'oxygène. Ça veut dire بأن هاد الأكسجين اللي دايرين حنا في la réaction دايرينهم بوفرة، يعني هذا ما غيتقاداش لينا، هذا هو اللي غيوقف لنا لا رياكسيون، هذا هو اللي غيتسالى وغتحبس لا رياكسيون. دونك هذا هو لو رياكتيف ليميتون، يعني هذا هو اللي غيتسالى باش تحبس لا رياكسيون. دونك باش نحسبوا حنا لافونسمون، باش نحسبوا لافونسمون ديكزارسيس 8 سات هذاك، باش نحسبوا حنا لا رياكسيون l'avancement c'est le tableau d'avancement de C6 H6 liquide plus 15 O2 gaz كيعطيني
12 CO2 gaz plus 6 H2O. مزيان. Donc le tableau d'avancement هو هذا. عندي l'état initial وعندي l'état final. L'état initial, le benzène liquide, donc le nombre de moles, il y a la masse sur la masse molaire. عطينا la masse هي 0,67 غرام وعطينا la masse molaire في les données ديال C6H6 هي 78 غرام par mol. وإلا ما عطاوناش la masse de benzène, la masse molaire, غنحسبوها. عندنا 2 atomes de carbone وعندنا 6 atomes d'hydrogène. Donc 6 غنضربوها في 12 plus 6 fois 1 اللي هي 6 fois 13 اللي هي 78 اللي عطينا لها. هادي غنحسبو شحال. في ليطا انيسيال مازال ما تكونوناش لي برودوي. هنا في ليطا فينال ديما كنديرو ان موان حيت فهاد لي برودوي هادو فهاد لي رياكتيف ملي كيتفاعلوا لينا كينقص باش كيمشي لنا في لي برودوي ياك. دونك عليها هنا كتكون عندي لو سين موان 2 هاد منين جايه من لو كوفيسيون موان 2 كسي فينال غتنقص واحد لا كونتيتي دو مول. دونك اون كونتيتي كتنقص واحد كونتيتي دو مول بحال كونتيتي دو مول غتنقص بلو كونتيتي دو مول باش يبقى لنا هادشي كامل كونتيتي دو مول. مزيان. هنا غيتكون لينا ما غاديش نديرو بلس هذا كيتكون يعني بلس ما غاديش زعما نديرو موان غيتكون غنديرو بلس 12 كسي فينال حتى هادي 6 كسي فينال غيتكون لنا الماء وغيتكون لنا هنا ليكيد غيتكون لنا الماء وغيتكون لنا CO2 غاز. قالوا لنا لا رياكسيون اي توتال. لا رياكسيون توتال c'est-à-dire que n moins 2 كسي فينال est égal 0. قلنا علاش هذا اللي غيتخسف ماشي هذا حيت هذا الاكسجين عندنا اون اكسي في لا رياكسيون. دونك n est égal 2 كسي فينال est égal 1 sur 2 و n هي la masse sur la masse molaire. Donc application numérique, C final est égal à la masse 0,67 de هذيك 78. غنحسبو l'avancement final ديال الرياكسيون. غنلقاو 4.3 في 10 أس ناقص 3 مول. Donc من حسبنا كسي فينال l'avancement de la réaction, sachant que la réaction est totale, calculer l'avancement lorsque la combustion est terminée et déduire le bilan molaire. On va déduire le bilan molaire. شنو le bilan molaire à l'état final. l'état final de la réaction شنو غيبقى لينا؟ غيبقى لينا واش غيبقى لينا البنزين ليكيد هذا قلنا غيتختفى. دونك ل 1 ديال C6H6 0 فينال. غيبقى لينا CO2 فينال غيبقى لينا هنا عندي لا كونتيتي دو مول CO2 le dioxyde de carbone c'est H هنايا plus 12 كسي فينال plus 12 كسي فينال اللي هي 12 fois 4,3 10 à la puissance moins 3 mol اللي هي شحال 51,6 10 à la puissance moins 3 mol. تأكدوا من لي كالكول 51,6 10 moins 3 mol. غنحسب واش غيبقى لينا تكون لينا H2O ليكيد. غنحسب لا كونتيتي دو مول اللي تكونت لينا في l'état final. شحال عندي 6 كسي فينال. دونك داك كسي فينال نضربها في 6 4.3 في 10 أس ناقص 3 مول. دونك la quantité de l'eau liquide c'est 25,8 10 moins 3.
25,8 10 moins 3 mol. هذا لو بيلون مولار في ليطا فينال. بيان سور غتسولوني على الاكسجين، نقول لكم الاكسجين كيبقى اون اكسي بوفره، ما كيتسالاش، ما عطيناش لو فوليوم شحال كاين، عطينا بوفره وداك اون اكسي، دونك ما غاديش يتسال، غيكون عندي في ليطا انيسيال وغيبقى لي في ليطا فينال اون اكسي. هنا عطيني كالكولي petit b calculer l'avancement de la réaction. هاد la réaction numéro 2. هنا عندي C6H6 liquide plus 15/2 ديال الاكسجين كيعطيني 6 ديال CO2 plus 3H2O. الاختلاف اللي كاين ما بين هذه ليكواسيون 2 وهذه اللي كتبت بلو فار ليكواسيون 1. ليكواسيون 1 كانت عندي فيها 2 ديال ميثان ديال بنزين ليكيد و 15 ديال الاكسجين، عطاتني 12 CO2 و 6 H2O. يعني كاين لا ديفيرونس ما بين ليكواسيون 1 و 2، كاين لا ديفيرونس في لي كوفيسيون دو ستايكيومتري. نحسب لافونسمون ديال هاد ليكواسيون هادي ونشوف واش يخرج لي لو ميم افونسمون كسي فينال اللي لقيت بوتيتا. دونك بالنسبه ليكواسيون نيميرو 2 درت ليكواسيون، رسمت لو طابلو دافونسمون في ليطا انيسيال ليطا فينال و الاكسجين اون اكسي. دونك شنو عندنا في ليطا انيسيال؟ عندي C6H6 دونك N هي لا ماس سور لا ماس مولار ديال C6H6 تنحسبها 6 CO2 ديوكسيد دو كربون H2O في ليطا انيسيال مازال ما تكونوش لينا. في ليطا فينال ان نقصنا بواحد لا كونتيتي دو مول اللي هي هنا عندي 1. دونك كوفيسيون في هاد ليكواسيون هادي 1 يعني موان كسي فينال موان 1 كسي فينال. و بالنسبه للسي او 2 عندي 6 كسي فينال، هنا عندي 3 كسي فينال. غنحسب لافونسمون كسي فينال. دونك حتى هنا عندي ليكواسيون لا رياكسيون اي توتال. دونك عندي لا رياكسيون توتال ان moins كسي فينال est égal 0. دونك n est égal كسي فينال اللي هي لا ماس سور لا ماس مولار اللي هي 0,67 sur 78 اللي هي شحال خرجت في الاول كسي فينال 4.3 في 10 أس ناقص 3. هنا غتخرج ليا ان 8.6 في 10 أس ناقص 3 مول. شنو درت؟ ان كسي فينال بريم ديال لا رياكسيون 2 ولا كسي فينال 2 سميها اللي بغيت. ليكواسيون 2 ندير لها كسي فينال 2 يعني ديال ليكواسيون 2. دونك كسي فينال 2 هي 8,6 10 à la puissance moins 3 mol. كسي فينال ديال ليكواسيون 1 خرجت ليا 4,3 10 à la puissance moins 3 mol. و كسي فينال 2 خرجت ليا 8,6 10 à la puissance moins 3 mol. دونك كسي فينال 1 هادي 2 ديفيرون دو كسي فينال 2. لما نراجع هاد لا ديفيرونس هذا راجع في لي كوفيسيون ستايكيومتريك. دونك سي كيقولنا conclure.